حكمة لنصغي لننهل معا من هذا الغذاء الروحي بمشاركة أصدقاء دير السيدة العذراء ينبوع الحياة دبين. الأفاشين صلوات وابتهالات يتلوها الكاهن لسكب النعمة على المؤمنين. أفاشين تقال حين احتباس المطر. الإفشين التاسع يقال لأجل القحط والمجاعة. إلى الرب نطلب يا رب ارحم. أيها الرب إلهنا، يا من أخرجت بأمرك الخالق هذه البرايا المنظورة من العدم إلى الوجود، ثم جبلت الإنسان بيدك من فرط صلاحك، وعددت له كل ما يحتاج إليه من مأكل ومشرب لينعم به بدون عناء ولا شقاء، ولكنه حالما خالف وصيتك قد أعدمته ذلك النعيم غير الفاسد، ومنحته طريقة أخرى للمعيشة متعبة لكنها ملائمة له، وهي أنك قد أمرت الأرض بأن تخرج ثمارها على أنواع متعددة وأشكال مختلفة لغذائنا وغذاء الحيوانات غير الناطقة، مانحا البعض كل ما يحتاجون إليه من حبوب الأرض وبذورها للاغتذاء، مغذيا البعض الآخر بأنواع أخرى أيضا من الطعام بقوة عنايتك التي تشمل بها سمك البحر أيضا. أنت الجواد الصالح الذي تفتح يمينك فيمتلئ كل حي سرورا. فيا أيها الصانع المعجزات العظيمة العجيبة في العهد القديم وفي العهد الجديد، استجب لي أنا عبدك الخاطئ غير المستحق. وكما أطعمت قديما بسخاء الشعب الإسرائيلي كله بواسطة يوسف الذي كان رسما لابنك الوحيد، كذلك الآن أيضا امنحنا بواسطة ابنك الوحيد إلهنا الحقيقي كل ما نحتاج إليه لغذائنا وراحتنا، وهب لنا النجاة من جميع الأسواء، معتقا إيانا من الوباء والجوع ومن كل شدة ومحنة منتظرة، لكي يتمجد اسمك الكلي قدسه أيها الآب الذي لا بدء له، واسم ابنك الوحيد وروحك الكلي قدسه الصالح والمحيي الآن وكل وان وإلى دهر الداهرين آمين.